Hi everyone, hi beauties, j'espère que vous allez tous super bien. في الفيديو اليوم تشوفوا معايا un try on haul متاع حوايج سبور. C'est une première بالنسبة لي، أنا عمري ما صورت فيديو سبيسيال حوايج سبور قبل. Mais j'ai découvert une marque récemment اللي بالحق فرحانة بيها على الآخر، وسورتو فرحانة بالحوايج متاعها خاطر نون سولمون الأسواق متاعها ياسر رخاص وزادا ديما تعمل سولد. أما الحاجة الثانية اللي الحوايج متاعها ياسر سكسي وياسر انستغرامابل وياسر محليهم والكاليتي مش نورمال. Voilà, j'avais envie de partager ça avec vous pour vous inspirer, vous donner des idées. Surtout كاين اللي نتوما مغرومين بالسبور وكاين اللي نتوما كيفي انا، genre اللي حوايج سبور يفو موتيف ويخليوكم تحسوا روحكم اكثر سيلف كونفيدنت كي تمشيو للصاله وكل شيء. الماركه اللي باش نحكي لكم عليها اليوم اسمها اي سبورتس، ما نعرفش كان سمعتوا بها قبل ولا لا، اما عندهم حوايج مش نورمال نتاع سبور. وفوالا معناها جي باسي ان كوموند على 5 حاجات وجاوني وحبيت لي نوريهمكم في الفيديو هذايا. كي عطيت كوموند جاني الكولي، جاني كل سايت وحده هكايا في باكي ابار. وفوالا خلينا نبداو بالسايت الاولاني. في كل باكي تلقى هكايا زوز بارتي لو و لو با، دونك كاينه براتيكمون لي سايت اللي خديتهم كلهم سريول الا واحد بركه. السريول اللي دارتهم كلهم هاي ويست وفيهم كيما الشادة من الفوق اللي تشد في الكرش، خاطر كي نبدا نترينا في الصاله سورتو هكا نبدا نجري على تابي وكل ساعات السريول ما يشدوليش في الداعي ويبداو كاينهم يهبطوا، دونك جو سوي اوبليجي باش نبدا نجبد فيهم هكا الفوق باش يطلعوا كل شيء. اللي يعجبني في السريول نتاع المارك هذيا اللي هما ستريتشي ساعه قبل كل شيء ياسر اليس كي تبدا باش تعمل سكوات وكل. ديجا انا قبل ما نصور لكم الفيديو قستهم وحاولت هكا نعمل بهم دي زيكزارسيس وكل بور فوار كاسكو سا دون. دونك سايت لاني خديتو هكا في البينك، هوني تلقى الاسم متاع المارك اي سبورتس. يمشي مع البدن، القماش بارفي مش نورمال كيما تجي مشارك بالضبط، وعنده شده هكايا ملوطه في الساق. السروال هذايا طويل يجي بالضبط مع الكعبه هذيك متاع الساق. وفوالا سامبل ما فيه حتى ديتاي، جوست الكولور نتاعو محليها مش نورمال هكا بينك. بون انا ملي رجعت نترينا وليت جو اوت بور لي كولور. قبل ديما هكايا نختار غري، نختار نوار، نختار دي كولور فونسي وكل بور كاموفلي ان تو بتي بو هكايا لي فورم نتاع بدني. مي المره هذيا قلت ليه خلي نجرب حاجه جديده و جو سوي تري ساتيسفيت معناها خاطر القماش محليه هكا اللي تحسوا يلم البدن ويلم لي فورم ويزينهم. هذايا الفوقاني نتاعو فيه هكا فازيت من قدام وفازيت مرتاي اللون نتاعو بالضبط كيما السروال بيسكو سي ان سيت. لو لوغو نتاع المارك يجي هكا على اليمين. القماش نتاعو بالدوبلور، دونك تو ني با دو تو اوبليجي باش تلبس تحته هكايا اون براسيير ولا حاجه. ديك حاجه انا نحبها مش نورمال، انا سي تري براتيك وكل شيء في لونترينمون. وفوالا هوني يجي بالضبط تحت النيفو نتاع البواترين، دونك فيه نفس الشده هي بيدها اللي موجوده في السروال. دون تال فاسون السروال يجي هكايا هاي ويست والماليول يجي هكايا كروب توب، وتشوف هكا جوست اون بارتي صغيره من الكريشه اللي تبدا عريانه. الي ايبر ستايلش ايبر انستغرامابل وفرحانه بهم على الاخر خاطر زاده ملبوسين اي سون ايبر كونفورتابل والكاليتي بالحق مش نورمال. معناها انا بيدي ما كنتش نستنى بور لو بري، معناها هذايا خديتو سيت كامل ب 30 اورو اللي نورمالمون 30 اورو تحطهم كان في سروال هكاو ومن مارك هكاكا وبرا. معناها جو باس لو سكون سيت. بون هذايا لو سول اللي خديتو الكولور نتاعو هكايا، هذايا غري اللي ماهوش فونسي برشا وماهوش فاتح برشا. نفس القماش بالضبط كيما السايت الغوز اللي قبله، كيف يجي لوغو هوني. هذايا زادا سروال هاي ويست طويل حتى للكعبه، ما فيه حتى ديتاي، وفي جوست الشده هذيا اللي تجي في التاي من الفوق وكل. نفس القماش ستريتشي محليه، اللون مضخم مش نورمال، معناها يتلبس هكا مع اي سنيكرز انت تحب عليهم، ويتلبس زادا حتى معناها للكوتيديان. علاش انا عليها تي شيرت من الفوق. دونك هذاك زادا كيف يجي تايوت، وهذايا يجي كروب توب دون تال فاسون تشوفوا شويه من الكريشه زادا كيف. هذايا يجي هكا جو مون فو
لو لوجو يجي على اليسار في الكتف وكل مزيان سامبل ما في حتى ديتاي. هذا زادا كيف جو سوي با دو تو اوبليجي باش نلبس تحتو اون براسيير ولا هكا حاجه نتاع سبور وكل. دونك فوالا سامبل وياسر مفخم ياسر مزيان و hyper انستغرامابل. دايوغ ان شاء الله دون مي بروشين ستوري تشوفوني ان شاء الله في السالة نتاع سبور وين لبستهم نترينا بيهم وكل. دونك جو باس تاويكا لو سيت اللي بعده اللي هو في بلو سيل l'une de mes couleurs préférées. Cette هذايا خديتو هو بيدو بالضبط في دو كولور، مرة في البلو بيبي هكا بلو سيل ومرة في الفير. مي بون تنحكي لكم على الفير من بعد. دونك البلو اللون نتاعو ياسر مزيان، انا نحب برشا الازرق. وهذايا سيت يشبه برشا للسيت اللي خديته من جيم شارك وقتها في البلاك فرايداي، وريتهولكم بامال دو فوا في الانستغرام تاعي. سروال طويل فيه نفس الشده هذيك اللي تجي في التاي. القماش نتاع هذايا اخف برشا من القماش نتاع الاخرين، هذايا فريمون خفيف على الاخر. اما الحاجه طياره اللي ماهوش ترانسبارون حتى طرف، وكلهم دايوغ ماهمش ترانسبارون حتى طرف. هذايا باغ كونطخ فيه هكا كلكو ديتاي هكا دي بونتيي وكل شيء بتاتخ يوري لي قداش القماش معناها ستريتشي ومرتاح وكل شيء. هوني على اليسار فما لو لوغو نتاعهم اي سبورتس، وكيف كيف يجي معناها طويل وفي شده هكايا في الساق من اللوطه، ومع هو عنده لو نتاعو اللي كيف كيف يجي كرش عريانه. مي هذايا يديه طويله، هذايا زادا القماش نتاعو خفيف وما فيش دوبلور وماهوش ترانسبارون حتى طرف. هذايا باغ كونطخ يظهر لي يلزمني نلبس تحته اون براسيير، خاطر الشده اللي فيه تحت البواترين ماهيش خشينه ومكبوسه كيما في الاخرين مكبوسه ما ستريتشي شويه. هذايا ستريتشي على الاخر، معناها كي طلع يديك اوتوماتيكمون يطلع. فيه فازه انا عجبتني برشا، فيه شده لهنا اللي جوست داخل منها هكايا صباك الكبير، ومن هنا تخرج اليدين نتاعك ستريتشي محلاه مضخم مزيان على الاخر، وكيف كيف مانا ايبر انستغرامابل. وكيما السيت هذاك بالضبط ايدونتيك، نفس الكاليتي نفس القماش نفس الكوب نفس لو ونفس لو بار خديتو في الفير. في السيت ظهر لي هكايا فير بوتاي اكثر، عجبني برشا اللون في السيت. مي كي جاني معناها للدار ما جانيش اللون هذاك. باغ كونطخ اللون هذايا مزيان زادا ماهوش خايب. هذايا سي لو فيرساج اللي طالع تويكا فيه نفس لي ديتاي وكل شيء. كيف كيف هذا يلزم تحته اون براسيير، معناها بلاش ما تنجمش ترينا خاطر كي تهز يديك معناها تتعرى هكايا شويه. ولو ديرني ارتيكل اللي هو هذايا اللي هو سي ان جوست كور اللي تلبس هكايا كامل على البدن، شورتي قصير من اللوطه. بو انا بيرسونيلمون هذايا مراش روحي نترينا بيه في الصاله، خاطر نعمل برشا سكوات ونعمل برشا معناها كارديو وكل شيء، وبتاتخ ما نحسش روحي اليز فيه. مي راه روحي باغ اكزومبل نلبسو كي نبداو باش نعملو هكايا اون بيتيت راندوني مع عليا كو سوسوا بالبسكله ولا ابيي. عندك اللوغو لهنا من القدام، عندك كيف كيف هوني اللوطه على اليسار، فيه هكايا كيما اون بارتي ستريتشي يجي هكايا قصير. هذايا بتاتخ مش كيما اللي انا نستنى فيه معناها جاني، اما سا نامبيش اللي الكاليتي نتاعو طياره على الاخر. دونك فوالا بيوتيز هذوما هما حوايجي نتاع سبور جدد، انا جيت خوات باش نلبسهم ونمشي نترينا بيهم. تا تشوفوني ان شاء الله ترافير لي ستوري كل مره نلبس لكم حاجه ونصورها لكم. جيسبر كيل فوز انسبيري. كان عندكم اي كيستيون على الماتيريال ولا على البري ولا على اي حاجه وكل، نيزيتي با خليو لي ان كومونتير سو لا فيديو. سينو عملوا تلف في الاونلاين شوب نتاع اي سبورتس، بالحق عندهم حاجات ياسر مزيانين ياسر انستغرامابل ياسر سكسي. وكهو جيسبر كو vous avez passé un bon moment avec moi. وكان حبيتوا خليو لي في كومنتير انو احسن سايت عجبكم وكل، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجايه. باي باي.